قالوا لي في دكتور في أمريكا عامل حزام تعديل لعملية التكميم. كان أستاذ شوكت من كذا سنة كان عمل معانا عملية وكان طلع واتكلم عن تجربته معانا، لكن كان وزنه لسه كان أعلى شوية، كان لسه عامل عملية بقاله كام شهر. الناس دايما كانت بتسأل يا ترى أستاذ شوكت فين؟ يا ترى أستاذ شوكت حصل له إيه؟ فنرجع بقى للبداية خالص في التمانينات والتسعينات. كان أستاذ شوكت بطل رياضي، كان بيلعب ملاكمة، كان بطل مصر. بدأ بعد كده لما بطل يلعب الملاكمة وبدأ يتجه للبيزنس، بدأ يفتح شركة السياحة خاصة بيه ويتجوز، بدأ وزنه يزيد. أنا شوكت شامخ، أنا كنت بطل رياضي. أنا بطل مصر في الملاكمة 87 و88 و89. كنت مسافر سنة 90 عشان ألعب بطولة العالم في كوبا، فأنا كنت طول عمري بطل رياضي وكنت بلعب وزن مفتوح، وكنت باكل وبلعب رياضة ومفيش. لما طبعا بدأت اتجوزت بقى وبطلت وقعدت واشتغلت وكده، فالتريحة جت جامدة قوي، ووصلت وزن لغاية 140 كيلو. في خلال الفترة دي كنت عملت عملية حزام معدة. احكي لنا بقى ايه قصة الحزام؟ قصة الحزام، هم قالوا لي في دكتور في أمريكا عامل حزام تعديل لعملية التكميم. إن هو عملية التكميم حاجة ثابتة بتنزل من وزن كذا لوزن كذا وبتقف عليه.